السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا الدرس ديال الدواليتي. كنا بقينا في ليبربلان. شوفوا هاد الكوالير soit E un cas espace vectoriel et H un hyperplan de E. Quel que soit Z n'appartient pas à H et KZ sont supplémentaires dans E. Si de plus dimension de E égale à n, alors les hyperplans de E sont les sous-espaces vectoriels de E de dimension n-1. هذه راه باينه. إذا كان عندنا الديمونسيون ديال E هو n وعارفين بأن الديمونسيون ديال KZ هو 1، دونك الديمونسيون ديال H خصو يكون هو n-1 باش تجينا n-1 plus 1 تعطينا n. نشوفوا هاد لا بروبوزيسيون soit E un cas espace vectoriel, H un hyperplan de E, tel que H égale à quart de F, où F est non nul appartient à E étoile et G non nul appartient à E étoile. Donc غادي تكون عندنا هاد l'équivalence غنحاولوا نديمونطريوها. في الاول نسوبوزو بان H égale à quart de F ونمونطريو بلي G égale à alpha F où F appartient à K étoile, يعني F différent de 0. Supposons que H هو le quart de F, يعني supposons que le quart de F égale à le quart de G et montrons que G égale à alpha F. عندنا ال H نقولو on a H un hyperplan de E. إلا كان عندنا H un hyperplan de E d'après هاد الكوالير donc quel que soit x0 n'appartient pas à le quart de F حيت عندنا ال H هو le quart de F حنا بلاصة Z حنا غادينا x0 ولا Z ولا اللي خدينا تكون عندنا ال E quart de F درنا نيشان quart de F soit x appartient à E. Il a retenu x appartient à E, donc il existe un y appartient au quart de F. Tel que x égale à y plus lambda x0. يعني فيما ناخدو شي x كينتمي ل E غادي تاكزيستا لينا واحد لونيك y تنتمي لهذا واحد لونيك لامدا كينتمي لك تل كو داك الاكس غيتكتب لنا على شكل ديال y بلس لامدا x0. الوغ ندخلو الاف دو x شنو هي غادي تكون هي الاف دو y بلس لامدا x0 وعندنا الاف لينيير حيت الاف كتنتمي لنا ل ايطوال دونك هادشي يساوي لنا اف دو y plus lambda f de x0. Or, y كينتمي لكار دو f. إلا كان y تنتمي لكار دو f donc le f de y égale à 0. donc شنو بقى لينا دو تبقى لنا غير f de x égale f égale à lambda f de x0 غادي تمشي لنا f de y وحنا عندنا الاكس ما كتنتميش لكار دو اف يعني الاف دو اكس 0 غيكون ديفيرون دو 0 يعني هادشي شنو غيعطينا بان لامدا كتساوي الاف دو اكس سور الاف دو اكس 0 وعارفين بان هاد الاف دو اكس 0 ديفيرون دو 0 يعني نقدروا نقسموا عليها الاف دو اكس 0 ديفيرون دو 0 خديناها من هادي. دابا غادي ندخلو على هادي جي et g de x شنو هي g de y عندنا حتى g فورم لينيير دونك نيشان or y لين كتنتمي لكار دو اف وحنايا سوبوزينا بان الكار دو اف كتساوي الكار دو جي دونك هادشي كيساوي لنا الكار دو جي دونك g de y كتكون égale à 0 دو شنو بقى لينا دابا g de x
كتساوي لامدا جي دو إكس زيرو. ألوغ غنحطو جي دو إكس ديالنا، واللامدا نعوضوها بهادشي اللي لقيناه هنايا. باش نعوضوها بإف دو إكس سور إف دو إكس زيرو فوا جي دو إكس زيرو. نحاولو نقادو كتابتنا. نديرو هنايا جي دو إكس زيرو سور إف دو إكس زيرو. دونك جي شنو تساوي لنا؟ هي جي دو إكس زيرو سور إف دو إكس زيرو فوا إف. هادشي اللي خصنا حنا نمونطريو. ناخدو ألفا، ناخدو الألفا هي هادشي، وحنا مونطرينا بلي جي كتساوي لنا ألفا إف. افيك الألفا هي هاد جي دو إكس زيرو سور إف دو إكس زيرو، وعندنا الإف دو إكس زيرو ديفيرون دو زيرو، يعني بإمكاننا نقسمو عليها. دابا غادي نحاولو نمونطيو لامبليكاسيون الثانية. دابا supposons que نسوبوزو بلي جي ايكال الفا اف avec alpha différent de 0، وخصنا نمونطرو بلي اش ايكال الكير دو جي، والاش هي الكير دو اف، يعني خصنا نمونطرو بلي الكير دو اف ايكال الكير دو جي. et montrons que le quart de f égale le quart de g. باش نبينو هادي خصنا نبينو لي دو انكلوزيون. خصنا نبينو بان الكير دو اف الكير دو جي انكلو في الكير دو اف، عشان الكير دو اف انكلو في الكير دو جي. هادي راه سهله. نبداو بهادي. montrons que le quart de g inclut le quart de f. ناخدو سوا واحد الاكس كتنتمي للكير دو جي. الا كانت الاكس كتنتمي للكير دو جي، الوغ جي دو اكس ايكال زيرو. اور جي دو اكس هنا شنو هي؟ جي دو اكس هي الفا اف دو اكس، اللي هي الفا اف دو اكس، حيت الاف فورم لينيير. هادشي ايكال زيرو حيت جي دو اكس ايكال زيرو، دونك هادشي راه كيساوي زيرو. اور اي كوم الفا ديفيرون دو زيرو، عندنا الالفا ديفيرون دو زيرو، دونك راه الاف دو اكس ايكال زيرو. الوغ الا كان الاف دو اكس ايكال زيرو، دونك راه الاكس كتنتمي لكير دو اف، وحنا خدينا اكس كتنتمي لكير دو جي، لقينا بان الاكس كتنتمي لكير دو اف، دونك كير دو جي انكلو في كير دو اف. دابا نمونطريو لانكلوزيون الثانيه. مونطرو بلي الكير دو اف انكلو في الكير دو جي، سوا اكس كتنتمي لكير دو اف. الا خدينا اف اكس كتنتمي لكير دو اف، دونك الاف دو اكس ايكال زيرو. اور الاف دو اكس شنو كتساوي لينا؟ اور المهم جي دو اكس عندنا هي الفا اف دو اكس، اللي هي الفا اف دو اكس، والاف دو اكس هي زيرو، دونك هادشي كيساوي زيرو. هادشي هو جي دو اكس. عندنا دابا لقينا جي دو اكس ايكال زيرو، الوغ الاكس كتنتمي للكير دو جي. احنا خدينا اكس كتنتمي لكير دو اف، ولقينا بان الاكس كتنتمي لكير دو جي، دونك كير دو اف في كير دو جي. وحنا مونطرينا لي دو انكلوزيون، دونك الكير دو اف ايكال الكير دو جي. نتمنى تكونوا فهمتوه. حتى نكملوا في الفيديو الجاي ان شاء الله.